وينك بالله؟ نستنى فيك عندي ياسر، عطيتني وقت، قلت لي ماضي ساعة باش تجيني، شبيك ما جيتنيش؟ توا ذاك rendez-vous، normalement تجيني. يا دي شنو يعني نشوف فيك تشوف فيا؟ يا دي لا شفتك لا شفتني. اسمع، ما تبداش تتبهلل عليا، تبدا تسيف. اسمعني اسمعني، التكنيكات هذوما نتاع المتخلفين تعاود فيهم، بلا بفك عليه، فك عليه. باهي باهي، فك فك، هو مش لازم. تحب تجي تجي، ما تحبش الله لا جيت ان شاء الله. فك عليه. لا مناطق بالرسمي الموضوع هذا ينرفز على الاخر. ليه ليه؟ لازم قاعدة. بالرسمي الوقت من الحاجات اللي تنرفز على الاخر، كيفاش يتعاملوا العباد مع الوقت في تونس، حاجة تفددني تفددني. اما من اكثر العباد اللي وقتهم ووقت الدنيا ما يتقابلوش امك. بالرسمي الوقت في المنقاله نتاع امك حكاية relative على الاخر، مش امك كهو، امك وامي الامهات يعني جميعا. الوقت يشكلوه كما يحب. مثلا كي تحب تقوم بكري تجي امك تقومك ولا تعرفش كيفاش، هاو كيفاش تصير الحكاية. هاي فين هاي هاي 8 غير درجين توا، شنو كل صباح هكا؟ مازال بكري، تو 5:45 متاع الصباح. توا كيفاش ما عادش بكري، ما عادش بكري، سلام. باهي باهي، خلي نزيد نص ساعة. باهي باهي، زيد نصيف ساعة. هاي فين هاي سي نص ساعة سي. يا عمي توا 5:46، 5:06، دقيقة تعدات، قول لي نص ساعة. أما بالرسمي ما خيبها الفازة وقت اللي تقوم وتلقاها مازال بكري ياسر، تحس غدرة، تحس واحد غدر الأمهات اللي يسميوه. يا عمي تغش في الرجال، يا عمي تغش في الرجال. بالرسمي تعرف الغدر الأكبر وين؟ اللي ترتاح من أمك ترجع ترقد تلقاك مازال كي غمضت عينيك، لا لا فايقك، لا ماكش ناقد، ماك رقدت عم ناوي، ماك رقدت امبارح. غدر ال alarme، غدر الامهات، غدر مغدورين، احنا مغدورين في الوقت. بالرسمي فما حتى شيء تمشي بالصحيح، surtout تبع الوقت معناه يطلع لي السكر. لا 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 يا عمي، علاش قومنا تقول لنا الفطور حضر وانت مازلت ما تعرفش اصل الفكرة تاع الفطور؟ غبنا ورجعنا، صدق ما حكيناش عليك bro، عمري ما نسلم مش خاطر عندي nice flow، انت لسه يا امي باهي، انا جيت الفطور حضر، باهي بطلوا كل شيء، هو مع الماكلة برجولية بطلوا كل شيء. يا امي وين الفطور؟ تو كل شيء صحن جبته وخليت كل شيء وجيت قعدت لهنا نستنى الفطور، وين الفطور؟ المهم نعطيك فكرة باش طيب الفطور. فسروا لي علاش في تونس عندنا عادة بالرسمي تمخوج العباد الكل، بالرسمي تحكي لواحد جابوني يتشل يعمل لك ياهو تونسيا. صورها انت انسان يلبس منقاله ما تخدمش، براس امك كيفاش تخمم، براس والديك كيفاش، الواش تلبس في امها المنقاله، يا اما تتفزعك، فهمتني؟ by the way، اذا كان فما شركة تحب تبعث لنا مناقل، احنا نستعملوا المناقل اللي يخدموا هكا ال page وال email والفازات الكل، فما حاجة بالرسمي من العباد اللي ما الو يا شنو هي درج، شنو هي درج، تعرف يفد منهم الفازات هذوما، عندك 3 ايام اللي كلمتني امبارح الاولى باش تجيني بعد غدوه، كيفاش معناها؟ يباهي باهي سايبني تو، خليني نخدم بسلام بسلام. مناظر. أما بالرسمي الحاجة اللي تفد منها على الاخر العباد اللي ما يهمهاش في الوقت، تتصرف تخش عليه فماش وقت، ماضي ساعة كيما ماضي 3 كيما الصباح كيما العشية، يا ودي شبيك؟ راهو الوقت notion كاملة قايمة عليها الدنيا، هي الدنيا ما جات كان بالوقت، انت سي لزوني يقول كلام ما يتقالش، يا ودي شبيك؟ الوقت كالسيف لا تقطعه قطعك، تقيناه في السنة الاولى عند ستي زهره، صح؟ يا ما احنا عندنا concept كامل عاملينه concept تضييع الوقت، تسال واحد تقول له فاش يعمل، تقول والله ما يعرف الوقت، لا وعندنا التلفيح والتسكسيك هذاك، تقول فاش يعمل، تقول نتلفح، نتسكسي زينة، معناها قعدنا نحكيو على العباد، فما حكاية ما فماش واحد ما صارتلوش، تبدا عندك plan تاع قرايه ولا تاع خدمة، الحاجة هذيك باش تركحها تخليها لاخر ليلة، يعني انت في مخك تبدا ماشي في بالك الحكاية باش تمشي ب façon معينة، اما هي بالرسم صاحبي. C'est bon. كملنا توا، فهمتني ولا؟ ال vocabulaire ça y est، conjugaison مريكا رجعناها، ما نسمع شيء. Français, les verbes, tout ce qui est avec vous, il faut être avoir. Donc, كيما حسبتها بالضبط، 5:30 توا، مازال بكري. نمشي نتفرج على un documentaire ولا نقرا قصة، فهمتني ولا؟ ونرقد. Chlorure de propanoïde. What is a global citizen? الو يا عزتي، بالله بحذاك شكون في الدوار غدوة؟ بالرسمي ما نجموش نحكيو على الوقت من غير ما نحكيو على l'événement ات. حط 9:30 في الوقت، مش معناها 11 تشد الصف نص الليل تبدا تتفرج. بالرسمي خموا شوية معناها l'événement ات، احترموا الوقت والله العظيم من غير بالرسمي. باش نزيد شوية اخرى في الفيديو هذا باش تطيح نتسكر. الخدمة والوقت راهو ما حاجات ما يجيوش مع بعضهم. المرة اللي فاتت مشيت قبل العيد، هاو نهارين التالي باش نقضي قضية 8 تاع الصباح انا في الادارة، غلطت تعمل لي غدوه عيد يا اخي، ما في بالكش نسكروا ال système احنا 8 تاع الصباح راهو. en tout cas عندنا حلقة على الادارات نحكيو عليها. اصبر اصبر اصبر، لا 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 لا، صاحبك عمرك لا تعطيه فلوس، عمرك النهار عنده يولي جمعه، الجمعة تولي عنده 3 شهور. معناها بالرسمي كل les techniques بتاع تمهتيل وصاحبي جتني في وقت غصنا فزت هذوك الكل. خليني رايفك، اما مانيش نفلتكم. انا صاحبي كلمني، كلمته حسيت له فرا جي نبعثوا انا بيان برجولية. المهم هكا جماعة انستغرام يطلعوا على انستغرام فما برشا stories، سمعت فيسبوك لايكين فيسبوك لايكين كذا كعبت subscribe وكل شيء. ولا الحدث هذا رجعنا نخدموا كيفاش تفرح بي انا فرح بيك. bye bye. برسم ما تتصورش قداش فرحانة خاطر نعمل في الفيديو باش نخرع على روحي بالفرحه. اكثر من هيك وقت الفطور. اي جفتر عرفت حضرت لك ولا لا.